السلام عليكم، اخوكم رياض، فيديو جديد، vlog جديد. الفيديو تاع اليوم ان شاء الله راني حندير مراجعه على ال moto كيواي ال RK 150، بالطبع من شركة VMS. نشوفوا هذا ال moto، نشوفوه، ندوروا عليه، نشوفوا واش فيه وواش ما فيهش. اولا، الحاجة الاولى ندوروا عليه، نشوفوه على اليمين، على اليسار، من اللور ومن القدام. غير بالعقل. هذا هو الكيواي ال RK 150. شفناه هكذا من l'avant. يا الله، بسم الله، توكلنا على الله باه نبداو. بسم الله. ال RK 150 قلنا، bon، كاين اضافيات انا درتهم من عندي. درت هذه visière، هذه porte تاع التليفون، تاع الهاتف النقال. انا قلنا هذه visière، visière هي d'origine ما تجيش فيها ال RK 150، visière ما تجيش. وشني انا درت لها واحد ال système هنا. هذه اسمها حديده من وبلاصيت ال visière. ال visière تصلح، انا نسحقها خاصة في فصل الشتاء على صدري، البرد البرد. في الصيف راني نخمم بالك نحيها، بصح في الشتاء نحتاجها، الريح الريح والبرد على صدري. صح. راني داير هنا هذه spéciale تاع ندير فيها ال GoPro، هذه تجي ال GoPro. غيرت لها les poignées هنا، غيرت لها هنا ثاني les poignées، على غيرت لها les poignées. عندنا هنا coupe-courant، هذه البومبا تاع الزيت تاع ال frein، تاع frein avant. هذا ال compteur تاعها، هذا tour-minute هنا. هذا راهي في ال compteur، راهي يقول لك 140 كم في الساعة. هنا l'aiguille تاع l'essence، وفيها bien sûr الاشارة تاع اليمنى، فيها الاشارة تاع اليسرى. ها هو la clé تاعها هنا، المفتاح هكذا نوضوها، نسيو، بسم الله. صح، قلنا هنا عندنا تاع الضوء، الاولى veilleuse، الثانية كود. وكي نحبو نغيرو نديروها على ال phare، نجو لهنا هكذا كود، هكا phare، هنا clignotant، هكا على اليسار، هكا على اليمين، وهكا نحيو ال clignotant هنا. هذا هنا كلاكسون، هذا هنا réservoir. ال réservoir تاعها يحمل 12 لتر، 12 لتر تسمى مليح مليح. قلنا clignotant، clignotant هذا تاعها، هذا الضوء تاعها، ال veilleuse تجي هنا. هذا ال garde-boue تاعها، هادو accessoires ينباعوا. الروده تاعها par 18، هي par 18، هاي 2 75 par 18 ال diamètre تاعها. صح. المحرك تاعها، المحرك هذا هو كيواي، المحرك تاعها 150 سي سي ولا 150 centimètres cubes. صح. ها من شركة VMS RK 150. هذا ان المقعد تاعها، هذوما les caisses على اليمين وعلى اليسار ينباعوا en jeu هكذا، هذه مع هذه. هذا الانسان اللي يحب يسافر ولا يدير مغامرات، انا على ما اظن لازم له واحد هكا، وهادو ساهلين مهلين هكا، انسان هكا هكا تفتح، هكا تغلق، هكا تفتح وهكا تغلق. هنا ال matricule تاعها، هنا stop تاعها، هنا capot، هادو هنا les clignotants. هذه une caisse دايرها انا، هي خرج d'origine ما تجيش فيها une caisse، انا اللي دايرها une caisse. ها هو خاوتي، هذا هو ال moto ال RK 150. شوف، بالنسبة للسوقان تاعو، للسوقان انا في القدرو مليح يمشي. ال vibration à partir من 100 كيلومتر في الساعة يفيبري، oui، à partir قلنا من 100 كيلومتر في الساعة يبدا يفيبري. في ال piste مليح هايل، في ال piste مليح. واش فيه ايجابيات؟ انا كهذا ال moto تاعي انا عجبني. هاهو السلبيات، قلنا سلبيات بالك على ال vibration، قلنا من 100 الفوق فيه vibration. هذا هو. يلا ها هذا هو ال RK 150. اما لا خاوتي، من نخليكم ان شاء الله فيديو اخر باذن الله، والسلام عليكم.